الاخوان، اول حاجة بالنسبة اي واحد عنده القدرة باش انه يمشي يصاوب هذا الشيء عند شي واحد اللي معلم professionnel يمشي يصاوبو. هذا الفيديو هذا موجه للناس اللي ما عندهمش القدرة انهم يمشيو عند ال tôlier باش يصاوبوا ال bourrage ديالهم. بداو الفيديو الخوت. هنا كما كتشوفوا هذه هي البلاصة اللي فيها ال bourrage، راه كاينه في هذه الجهة القداميه، هانتوما كتشوفوها كي دايرة، وكاينه حتى من الجهة الاخرى وحتى من اللور، من جهة ال pare-brise ديال اللور حتى هي كاين نفس هادشي هذا. بالنسبة للماء ديال الشتا كيبقى يدخل من هاد البلايص هادو وكتلقاه عندك لداخل في الطوموبيل، انت ما كتعرفوش منين كيجي داك الماء، تبقى تقول واش كيدخل مع الجلاد ديال الباب ولا كيدخل من شي بلاصة اخرى، وراه الماء تيدخل غير من هاد البلايص هادو وتيبقى غادي هابط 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 حتى كتلقاه جهة بحال الكلاتي ديال رجليك. كنحاول نضربو بالطورنوفيس بحال هكا كاع داك الصدا كامل، كنحاول ندير ليه بحال هكا باش نحاول نحيد ما امكن ديال الصدا، ولكن عندك نبقى نضرب بالجهد بالجهد حتى نصدق ضارب ال plafond ولا شي حاجة. المهم كنمشي معاه بشوية بحال هكا. الفيديو راه محيد ليه الصوت وكنهضر معكم audio باش نشرح لكم مزيان الخوت. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نوريكم واحد بحال التقابي ملي كيدخل داك الماء هما راه ما تيكونوش باينين، ها هما كيف ما كتشوفوهم، كيف ما كتشوفوا بحال هاد التقابي هادو من هنا راه كيبقى يدخل الماء. غنوريكم العبار ديال الطورنوفيس فين غيمشي. ها نتوما راه هاد البلاصة ها هي راه باينة كيف ما كتشوفوها هنايا، بحال الثقبه هادي وبحال هاد الثقبه هادي اللي هنا وهادي اللي هنايا. شوفوا الطورنوفيس هنا فين كيدخل، هنا هادي راه ثقبه الا هبط لك منها الماء ديال الشتا راه الطوموبيله كاملة غادي تعمر لك بالماء من الداخل، وانت ديما غتبقى تقلب على الماء منين كيجي، وراه كيجي غير من هاد البلايص هادو. كنستعمل هاد ال dégrippant هذا، كاين اللي كيستعمل WD 40، انا كنستعمل هذا رخيص كيف ما كتشوفوا راه غير غادي نرشو غيبقى يحيد داك الصدا بوحدو. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هذا الثمن ديالو خديتو ب20 درهم من سوق السبت، راه كيتباع في سوق السبت ب20 درهم وكبير، والاستعمال ديالو راه مزيان، راه تنقي به les capteurs كنحيد به الصدا وشحال من حاجة، بحالو بحال WD 40 تقريبا. كيف ما كتشوفوا كنبقى نرش في كاع دوك البلايص اللي فيهم الصدا كنرشهم، حيت غادي نحكهم من بعد، غادي نحكهم كاملين. هنا هاد البلاصة هادي راه حتى هي كيدخل منها الماء ديال الشتا حتى هي، هذا جهة ال pare-brise ديال اللور. بالنسبة للحوايج اللي استعملت، راه استعملت طورنوفيس كما شفتوا، واستعملت هاد الكاغيط احمر غادي نستعملو غادي نحك به، هو الاولاني 2 دراهم ديال الكاغيط، وهادي الكارطه ديال 220 باش غادي نستيكي بها دايرة 3 دراهم، وصباغه دايرة 15 درهم. وبالنسبة لهاد ال polyfibre راه déjà كان عندي، كنت خديته تقريبا بشي 30 درهم باش خديته، شحال هادي كنت خديته راه بقى عندي، راه هو اللي غادي نعاود نستعمل. يعني تقريبا هادشي كامل غادي يطلع عليك بشي 50 درهم تقريبا بحال هكاك. هادوك البلايص اللي فيهم الصدا اللي لقيتهم بالطورنوفيس كندير ليهم السكوتش، حيت غادي ندير ال polyfibre اولا يمكن لك تستعمل حتى السونطوفير. وغادي نستعمل هاد ال dégrippant هذا هو الاولاني بحال هكا، غادي نرش مزيان. ها نتوما كتشوفوا الصدا كيتحيد، هذاك راه ماشي التراب، هذاك راه الصدا، داك اللي لونو قهوي اللي تيطلع مع الماء بحال هكاك. وتبدا نحك مزيان هنايا. ملي تنحك وتنسالي كنمشي كنوجد ال polyfibre ديالي. دابا راه حكيت بالكاغيط الاحمر، كندير ال polyfibre ديالي، كندير الكمية اللي بغيت. وهاد ال pommade هادي راه كندير غير شوية ما تنكثرش منها. هنا انا هاد البلاصة راه كثرت فيها بزاف، كندير لها التطبيق على ديك البلاصة اللي فيها الصدا بحال هكا بصبعك ولا بشي كارطه، المهم باي حاجة. انا هنا درتو بصبعي، المهم تبان لكم هاد الخدمة شوية معربزه، ولكن تكملوا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا النتيجة كي غطلع. من بعد كنعاود نحكها بالكارطه الحمراء ناشفة ما نفزقهاش، كنحكها بكارطه حمراء وكنخليها حتى تنشف مزيان. غادي نحكها كاملة، هانتوما كيف ما كتشوفوها بحال هكا كتحك. من بعد غادي نحكها بالكارطه الرطبة الكحله، ولكن بالماء غادي نفزقها وغادي ندير ليها الماء وغادي نبدا نحك فيها، نحكها ونبدا نقيس بصبعي، كنحك وكنبقى نقيس بصبعي حتى ديك البلاصة تولي كاملة رطبه. هانتوما كيف ما كتشوفوا دوك البلايص اللي كانوا فيهم الصدا. دابا هنا درت ليهم رشاشه، صبغتهم غير بهذيك الرشاشه، يمكن لك دير اي بغيتي شي طولي صباغهم لك سير. المهم انا درت رشاشه، هنا راه كانت باقي ما نشفاتش، كنت كنقيسها بصبعي. المهم استعملت الرشاشة، ديك البلاصة اللي كانت مصدية نتوما شفتوها كي ولات تقادات. وهادشي اللي كاين الخوت، وما تنساوش تدعمونا وبارطاجيو الخوت، بارطاجيو الفيديو ما امكن.